أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوما عرجوها لكل خير وآمنوا سخطه عند كل شر. يوم يعطي الكثير بالقليل، يوم يعطي من سأل، يوم يعطي من لم يسأله ومن لم يعرفه تحننا منه ورحمة. أعطني بمسألتي إياك جميع خير الدنيا وجميع خير الآخرة، واصرف عني بمسألتي إياك جميع شر الدنيا وشر الآخرة، فإنه غير منقوص ما أعطيت، وزدني من فضلك يا كريم. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا النعماء والجود، يا ذا المن والتمول، حرم شيبتي